متقيد عندك جاتو على شوكولا لشي 15 او 20 شخص تقريبا. العنوان استوديو ميكس ميوزك. شفت كيف؟ عرفت انا وين. شكرا شكرا. مساء الخير جمهورنا ومتابعينا في جميع انحاء الوطن العربي، اهلا بكم في حلقه جديده من ميكس ميوزك. النهارده زي ما انتم عارفين السهره ميكس، ونوعيات كناها هتكون مختلفه تماما مع الفرقه الموسيقيه والمايسترو عادل حقي. الفرقه الموسيقيه والاستاذ عادل حقي هيعملوا معانا اجمد ميكسات مع مروان خوري، فرقه كراكيب، وسناء داون داون داون. اوكي ستوب ستوب ستوب، دقيقة واحدة. امين امين، انا عايز اسمع صوتي هنا، انا ما عنديش مونيتور هنا ومش عايز مونيتور، انا عايز اسمع صوتي هنا. تا دا دا، قلل لي البيس وعايز شوية ترابل هنا. تا دا دا دا. توني استراكشر دلوقتي. Just the two of us, just the two of us, building castles in the sky. Just the two of us, you and I. عايز اقرب منك انت ليه؟ عايز اقرب حبك انت ليه؟ اللي وصل قلبي للي فيه دايما على ده الحال. زنت كده عرفتي لاباس عليك؟ كل شيء بخير الحمد لله. انت لاباس عليك؟ الحمد لله حبيبتي قلبي الغزال ديالي. انت بجد يعني منوره الدنيا كلها. ايه اخر حاجه قولي لي كده عملتيها او بتعمليها؟ الالبوم نزل دلوقتي بقاله تقريبا 4 شهور. الحمد لله في اكتر من اغنيه الناس حبتها واجمعوا عليها، وفي اغاني ثانيه انا حبها قوي نفسي ان انا اصورها انها توصل بشكل اكبر. تمام، مبروك مبروك حبيبتي، ان شاء الله بالتوفيق دايما. طيب جنات، انت ما شاء الله يعني من اهم الاصوات المغربيه او المغاربيه اللي ظهرت الفتره الاخرانيه دي، وحققت نجاحات جميله وسافرت الدنيا كلها وكسرت الدنيا باغانيكي ما شاء الله، بس لغايه دلوقتي ما عملتيش اغنيه مغربيه ليه؟ بص، المغربي انا غنيته كتير في بداياتي وانا صغيره. انا غنيت في المغرب عندي 6 سنين، فمن 6 سنين تقريبا ل 15 سنه انا كنت مركزه جدا في المغرب. هل الجمهور يعرف ده؟ بس هو المشكله ساعتها لما انا كنت بغني مغربي ما كانش فيه سوشيال ميديا وما كانش فيه يوتيوب والحاجات دي اللي تسهل انتشار الاغاني، فكانت بتفضل في المغرب بس، فدي المشكله. انا جيت مصر بقى ونزلت اول البوم اللي هو اللي بيني وبينك، والحمد لله عمل نجاح مع الناس فانشغلت بس. لا شدي حيلك بجد، لان انا من الناس اللي نفسي اسمع صوتي في اغنيه كمان مغربيه. هقول لك جمله، والجمله دي كل كلمه فيها عايزك تردي عليها. اللي بيني وبينك حب امتلاك، حب جامد بنفس الكلام. يعني دي جمله اهي متركبه ومترتبه. والله تخيل اول مره اخد بالي. اللي بيني وبينك تقولي عن دي البوماتك، ده باختصار دي البوماتك اللي نزلت من بدايه 4 البومات. الالبوم الاولاني اللي بيني وبينك. اللي بيني وبينك ده كان اول نجاح ليا. وش الخير. بالظبط. والالبوم اللي عرفني بالجمهور العربي وخاصه المصري، لانه عمل نجاح كبير في مصر اكتر من كل، والمغرب برضو بس اكتر من كل الدول العربيه الثانيه. انا بقى شخصيا عندي سؤال. اللي بيني وبينك الضجه اللي حصلت ما بين في اغنيه ما بيني وبين اللي بيني وبينك لما نزلت ما بينك وما بين الهضبه عمرو دياب، يعني نزلت اغنيه بصوت عمرو دياب في الفتره دي، وهل ده فادك؟ بص، هو الأغنية حلوة كده كده الناس كانت هتسمع، لأنه اللي بيني وبينك نجحت وانتشرت في يوم، يعني كانت هتاخد وقت على بال ما هي تنجح. بس يمكن لأنه غناها عمرو دياب وفي نفس الوقت غنيتها أنا، فعملت ضجة، الناس حبتني في الاغنيه لانه يعني فادتك. حبوا يعني الضجه دي فادتك. انا بقى مش بيفرقش معايا الوقت، انا بحس هي بتبقى حاجات كده ربنا بيسببها.
يعني في حاجات بتحصل يمكن سرعت ما بتحطيهاش بالظبط في اعتبارك، يمكن سرعت نجاحها. بس برضو ما هو نجح في نفس الالبوم الجديد اللي انت بتقوله كلمه بحبك، والاغنيه اللي اتصورت طبعا واكتر من سنه برضو نجحت، فكان ليها فايده. طيب. بس دي كانت اول خطوه ليكي، كانت اول مرحله ليكي في مصر ومع الجمهور المصري. تاني مرحله، تاني مرحله يا حب امتلاك، حب لا حبيبي على نياته. حبيبي على نياته. بس دي كانت سنجل صح؟ كانت سنجل. بس كانت بالنسبه لي نقله مهمه، لانه خرجت من الشكل اللي الناس كانوا فاكرين ان انا حاسه. كانت في حفله في مارينا تقريبا، كانت لايف. كانت تحفه، كانت جميله وفكره حلوه. حب امتلاك، عمرك حسيت ان في حد بيحبك حب امتلاك، او انت حبيتي حد حب امتلاك؟ انا ما اظنش يعني ان انا ممكن احب الحب ده، يعني ان انا اتحبيت كتير، اتحبيت كتير حب امتلاك. بس مش هقدر اقول لك، ما اعرفش انا اذا كان حد بيحبني للدرجه دي، ما اعرفش. بس بالنسبه لي انا ما بحبش الحب من النوع ده. تمام. احب البني ادم اللي يبقى معايا يبقى مرتاح، ويبقى معايا لانه هو عايز يبقى معايا، مش عشان هو خايف مني او انا ماسكه عليه حاجه يعني، او العكس. بالظبط. طيب الالبوم حب امتلاك، يعني حب امتلاك عمل نقلة تانية طبعا، كان نجاح كبير قوي. كان في انا دنيته وخد ضعيف اسمع أنا كلامي. انا عايز اسمع انا دنيته دلوقتي لو سمحتي. تحبها لو سمحتي؟ بص انا همشي على الكوردات بتاعته. يلا. انا دنيته بحالها وحياته كلها. شريف اسمع اسمع. انا اهله وانا ناسه، نفس الكوردز. وحبيبته انا اللي لو يغلط مسامحه في حقها، وانا اللي لما قر عليها ترد غيبته، انا الحضن اللي من تعبه بيعرف لي، انا القلب اللي من خوفه بيتحمى بيه، انا الحضن اللي من تعبه بيعرف لي، بيعرف لي، انا القلب اللي من خوفه بيتحمى بيه، انا مش واحده بتحبه بتموت فيه، انا بموت في التراب اللي بيمشي عليه. الله بارك الله عليك. طيب حب جامد. وعزيز حب الشافعي جامد كان عزيز الشافعي، كلام ولحن فكان نقله بالنسبه لي، لانه شكل موسيقي مختلف تماما وكلمه جريئه. يعني كانت اسم الالبوم حب جامد، والكلمه شويه متداوله عند الشباب، فهي كوميرشال شويه، فكانوا مستغربين دي اغنيه شعبي حب جامد ايه ده، فاقول اغنيه بعيده تماما عن اللي كان في دماغهم، فكانت مفاجاه، وكانت بالنسبه لي برضو نقله مهمه. وكان في اغاني كتير في الالبوم نجحت مع الناس وحبتها الحمد لله. هتوصل للالبوم الاخير بنفس الكلام. بنفس الكلام، يمكن جمعت فيه كل خبره الالبومات اللي فاتت، حاولت انه يكون اكتر نضوج فيها. الست اللي هي بتهاجم، وانا قبل كده عمري ما كنت بهاجم الراجل، يعني دايما الدراما بتاعتي بتبقى خفيفه. اول مره اعمل اغاني اللي هي بتقول لواحد مثلا مش رجوله، انك تفتكر انه لما تجرحني وتبعد عني انت مش راجل، يعني انت مش كده، انت بتتمنظر قدام الناس انك جرحتني. دي من ضمن الامثله يعني اللي موجوده، وفي امثله كمان كتير. The raindrops fall and the beauty of it all, just when the sun comes shining through, to make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, I wanna spend some time with you, just the two of us. We can make it if we try, just the two of us, just the two of us, just the two of us. Building castles in the
We look for love, no time for tears. Wasted water's all that is, and it don't make no flowers grow. Good things might have to those who wait, but that's the way, do not too late. We gotta go for all we know. Just the two of us, we can make it if we try. Just the two of us, just the two of us. Whoa, just the two of us, building castles in the sky. Just the two of us, you and I. Crystal raindrop fall, and the beauty of it all, just when the sun comes shining through. Just the two of us, we can make it if we try. Just the two of us, you. بقيت لك الخسارة على فكرة، أوكي؟ بعينك استحالة استحالة؟ لا مش استحالة، كل شيء وارد على فكرة. أفشتكو لا حبيبي حبيب قلبي، كيفك؟ أخبارك إيه؟ مشتاق لك، منور الدنيا. واو ما كتير تسير، إيه هاي مروان أنتو تمام؟
كيفك؟ كله تمام الحمد لله. انا منيح. كيف كانت السفره؟ الحمد لله سهله كله تمام. يا اهلا يا اهلا. كله تمام لو سهله. اشتاق لكم. اخر مره تقابلنا فيها فاكر امتى؟ كانت 2007 2008 ايه من وقت طويل على فكره. قبل ما تجي كنت عم بساله اذا بدي اغني ديو مع شاب اختارك لك. مش هيك انا عصبت؟ مش لا هو مزوق بس انه انا عصبت. هو بيعرف التقدير بيناتنا من زمان عن جد. اول ما كنت اجي على مصر خالد حالي متكامله تمثيل. شفتك بالتمثيل رائع حبيبي. ثانك يو سو ماتش. انا مثلت ما زيدي. بدنا نحكي عن هذا الموضوع. طيب وخبرنا عن تجربتك بمدرسه الحب. تجربه صغيره انا عملتها يعني انه ثلاثيه ثلاث حلقات وعارف انا عم بعملها مش انه تمثيل مثل هيك. اذا بدك ريهرسل يعني تمرين اذا بدك. كيف كانت الاصداء؟ مهضومه كانت. مهضومه شافوك لاول مره. اعتبروا شافوني طبيعي. اوكي. بعتقد اللي قدرت عملته انه كون على طبيعتي ما حاولت كون ممثل. وانا بدي اقول شغله خالد انه بينطر دائما من المغني يتحول لممثل. لا هو مش هيك. مغني بيضل مغني. مزبوط. بيضل في جزء منه كبير مغني هو حتى عم بيمثل. ومثل ما كنا نشوف النجوم اللي قبل يعني ولا مره شفنا عبد الحليم حدا تاني. مزبوط دائما يطلع يمكن ابي فوق الشجره شفناه شوي يتحرك بس الحلو يكون موجود لانه جمهوره بحب يشوفه بهالمكان هيدا. هي الشخصيه كانت تشبهك؟ ايه كانت مذيع يعني مقدم برنامج اذاعي. مش مؤلف موسيقي او لا لا أوكي. كانت هيك وكان شيء قريب علي على فكره. اوكي. ومثل ما هلا انتم عم بتكونوا ما بسمع عم تقدموا برنامج انتم عم بتشاركوا وعم تستضيفوا ناس. اكيد بالزبط. وكمان خبريه هي حتكون هلا جديد وانا كمان حيكون عندي بروجرام. يبدو انه كل المغنيين حيبلشوا يذيعوا والمذيعين حيقعدوا بالزبط. سوري بعتذر وين الكاميرا؟ لا يبقى كده احنا الثلاثه ممكن نعمل عمل برضه درامي او يا ريت يعني تخيل بقى لو احنا الثلاثه خلينا برضو انا بعد ما حكيت عن الين يعني مش انا اللي بدي اعتبر بس الين شفتها بالمسرح شيء؟ لا للاسف لسه بس بنت الجبل. بنت الجبل رائعه رائعه. اساسا العمل هيدا هو اللي اساسا ماي فير ليدي واللي اشتغل عليه الموسيقي الكبير روميو لحود. انعرض هو قبل مع والدته سلوى القطريب. ايه كان عمل هيت وقتها مش طبيعي. اديها وقت تقريبا 20 سنه او اكثر. ايه 88 وتلف الايام وهي برضه ورجعت قدمته ورجع عمل هيت مش طبيعي العالم لانه قد ما هو عمل حلو والاغاني الموجوده فيه. وبدك تشوف الين على المسرح. لازم نبقى نشوف ان شاء الله. طب عندي سؤال كده برضه يمكن محيرني ومحير ناس كثيره جدا. مروان خوري هو مؤلف موسيقي كمان ملحن و بيكتب كلام برضو موزع في وقت من الوقت. دي اكتر اغنيه يحب يدندنها ايه من الاغاني اللي لحنها لغيره اللي انا عملتهم يعني. في الصراحه انا اللي بعمله انه بحفلاتي بستفيد من الموضوع انه بعيد غناء جزء كبير من هالاغاني خصوصي الاغاني اللي كمان الناس بيحبون مش بس انا بحبون لانه هودي بيكونوا اغاني الناس تتفاعل معهم تنبسط انه تسمعهم على المسرح. عندك كميه كبيره عندك معقول عندك لفضل شاكر عندك بتمون لإليسا عز الحبايب لصابر الرباعي طبعاً. في كمية كبيرة من الأغاني وفعلا كل هالأغاني بيعني لي أنه أنا بأي حفلة تقريبا يكونوا موجودين. طب مروان خوري المطرب بقى دلوقتي يقدر ياخد لحن من ملحن آخر؟ إيه أنا عملتها كذا مرة. أنا صراحة بمصر تعاونت بأغاني مناسبات أو غيرها مع محمد رحيم مع محمد يحيى كلهم أصدقاء وبجنون تحية طبعاً. مع مين كمان؟ في اسماء كثيره. بتدخل اللحن ولا بتاخده مثل ما هو؟ لا ليكي لاني ملحن وموسيقي ما بتدخل كثير. بتركهم يقدموا احساسهم لاني انا بحب كثير وقت اقدم اغنيه انه ما حدا ما كثير يتدخل كثير. كمان المغني مش ديكتاتوري القصه ابدا. انا بؤمن او اللحن ماشي بطريقه مزبوطة او انه اساسا هو بده تعديل وانا بكون اول شخص حاضر للتعديل. اذا اجت ملاحظه من الفنان انه مروان يا ريت نعدل هون وانا حاسسها بقول له انا معك 100% بس اذا انا مقتنع بالاغنيه بسياق الاغنيه صح اصعب شيء عندي هو التغيير. طيب بعيدا عن التلحين في عندك قصه مع الخواتم؟ لانه انا عندي قصه مع الخواتم بعرف انا انا عندي هوس بالخواتم لانه انت طبيعي انت انسه انسه يعني جميله بس انت دايما بنتبه انك تلبس خواتم. هيدي لانه ما تجوزت وما راح اتجوز تتبعد فكل يوم بخاتم شكل ايه بعيش الجو الثاني. لا هو صراحه بحبه على ايدي بحبه على الكيبورد على البيانو اللي هي آلتي. هيك تزيين صغيره ما بعرف بحسه بيعطي شيء. حلو. وهي شو قصه ما بدك تتجوز ليه؟
لا عم بمزح، ما عم بمزح، بس اللي عم بعمله لهلا اللي حديث هلا عم بتصرفه يدل على انه ما بدي اقول اكس كمان لانه بيتاثروا كثير احيانا باللي بيقولوا بالتلفزيون. بتحس انه يعني من وراء حياتك صعب الاستقرار يعني صعب؟ لا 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 اتس اباوت مي كاركتيري. اوكي كاركتيري. لا لا بالعكس، الجيزي ما عاد مثل قبل انه الفنان ما في يتجوز، تغيرت الحياه. انا بدي اكون انا مقتنع. بس برجع بقول لا كل شيء وارد، لانه احسن ما يصير فيه مثل المره انه من فتره مش طويله كنت عم بحكي مع بنت وفكرنا بال بالماتيريال مش مطلعه كثير، فاتت على اليوتيوب وعملت لي جردي كل المقابلات، قالت لي يا طون شكلك ما بدك تتجوز انت من مقابلاتك ما مبين عليك. لازم نسحب بقى التصريحات دي، التصريحات تبلش عدل بالتصريحات. طب انت رومانسي يعني، انت اغانيك ما شاء الله يعني طبعا كل القصايد عملت طفره في الرومانسيه بشكل يعني غريب في الاغنيه طبعا الرومانسيه. فمروان خوري لوحده كده في البيت في مع اصدقائه مع عيلته، هل انت رومانتيك بيرسون؟ انا رومانسي اذا بدك، انا عاطفي، انا انسان عاطفي بتاثر بكل شيء حوالي. رومانسي كطقوس يعني مثل ما البعض بيشوفوها انه دائما هيك بحاله عشق وشموع وكذا، لا يعني اذا كانت هيك ما بتعد حلوه. بعيش الرومانسيه بفني، بفني بطلع كل شيء ناقصني لالي، كل شيء ناقص الناس اذا بدك، لانه الناس ما بقى عايشين بجو من الرومانسيه، العلاقات تغيرت. لذلك عم بصر زياده بالموسيقى وبالشعر اني انا اقدم هالرومانسيه اللي هي تعويض عن الواقع واللي هي واقع اجمل. ما في شك اني عاطفي، لو ماني عاطفي ما بقدر اطلع هالكم وخصوصي انه انا برجع بقول بكتب، يعني انا متورط بالاغنيه كلاما ولحنا ما شاء الله واداء. بس مش بهالصوره التيبيك يعني مثل ما هي، عرفت كيف؟ شوي انا كمان انا رجل بعيش حياتي بشكل طبيعي، كمان بتاثر بالمجتمع تبعي. نحن تغيرنا، النساء تغيروا، الامراه تغيرت، ما عادت مثل قبل. الامراه بتحب كثير الرومانسيه، بس هي ما عادت كمان هالقد رومانسيه تنكون واقعيين. يمكن بلبنان عندنا اكثر هالموضوع. ممكن يجي فنان لعندك يطرح هو عليك فكره غنيه او صارت. لازم انت تكون صارت يعني بتصير، مش بمعنى انه مروان بدي اياها هيك من الاول للاخر، لا بيقول لي مثلا بدي احكي عن هالموضوع، مثلا بدي احكي عن هالموضوع، بتفاعل معه دغري اذا عانين الموضوع. وصارت اكثر من مره. اوكي صارت. وممكن يكون شيء ثوره مثلا، مش رومانسي، مش حب، مش ليكي صارت اذا بدي مع كارول سميحه تحديدا. عملنا اغنيه الشرق العظيم. اوكي كان الطلب محدد بهالموضوع. أغنية كمان ذكرياتي، قالت لي بدي أحكي عن ذكرياتي عن حياتي. هلا في عندك القسم الثاني اللي هو دائما على طلب حدا اللي هو التترات المسلسلات. هودي دائما في قصة معينة، في شيء محدد، في لاين معين. أنا بدي استوحي منها وهذه كانت تجربة كثير حلوة. مزبوط. خفت شيء إنه هلا يكون صار مرتبط اسمك بهالسنوات الأخيرة صار بالتترات بس؟ أبدا. ذيك الجو العام تغير، هلا نحن قاعدين نحن ثلاث مطربين فنانين قاعدين عم نحكي مع بعضنا ببروجرام، وعلى فكره كثير حلو البروجرام يعني. حبيبي حبيت الحركه والجو كثير حلو. تغيرت المعايير، ما عادت كل واحد هيك بلوكيه بمطرح معين. مزبوط. بقى عشان كنا عم نحكي انه خاف ينحسر هلا بنسى بتخاف يكون صار محصور اسمك بالفتره الاخيره بالتترا. لا فادتني كثير بالعكس. فادتك لسبب واحد، برجع بقول انه الفنان بحاجه لمساحه تعبير. وقت اللي بيجي الفنان بيطلب منك بيحصرك كمان بمطرح معين، ودائما انت بيكون عندك عقده السوق انه طيب شو بدي اقدم اغنيه تضرب الناس تحبها. بالدراما ما عندنا هالعقده، بالدراما في قصه معينه، في حبكه بتلحقيها انت وبتروحي بخيالك للاخر، ما في اي حدود. مزبوط. وبتنتشر مزبوط. الغنيه على يعني خاصه برمضان على 30 طبيعي. يوم كلمني عن اغنيه لو. مش بس لو، مش بس لو، لا انا دي هو في اشياء بقيت بموصلت للبنان، لانه كمان انتاجات دراميه انعرضت ضمن لبنان وضربت يعني من ضمن قلبي دق وغيرها واكبر اناني كثير. مزبوط. بس ما في شك لو يعني اخذت كثير. طب يعني نفسي اسمع بصراحه اغنيه لو. بعد اكيد يعني. اكيد سيز. بس كلنا سوا. يلا. انا اليوم ماني جاي اغني وحده، وبعتقد هو البروجرام هيك نتعود على ديانا كمان. نشوف وضع الكيبورد هون، معلش حجربه. ترجمة
عيني وامشي، لا طلعت فيه ولا حكيت، يا ريتك ما جيت تحرم عيني غفوتك وتلعب الصدفة لعبتك. ومثلي كأن عيونك صلي بعرفها، عمره كأني بادي طعم العمر وهبت مشاعر ما كنت أعرف وصفها، خلت ما بين العين وخيالي اتجر صعب الخيالي وحده، شعور الذنب بيعرف شو بني، لحظة سرقني البر من حضني كله دفى، عمري ناداني الويل عزتني الدنيا. لو ما فتحت عيوني عدني، لو ما غفيتن على أجمل قصة نسيت كم كلمة. لوين لوين لوين؟ عود عود عود، ما خلصنا بعد، ما خلصنا. غير انك انت تقوم وتمشي. عايزة ايه يا لين؟ عايزة انا لو بصير الحلقة كلها بتخلص هون. من شوية انت كنت بتتكلم عن دي وبين حكولي. بعشق روحك، بعشق روحك والكلمات. قدمني من اي متى قالين تقريبا؟ اربع خمس سنين. بتعرف انه هي اول مره بنغني رح نكون سوا على المسرح والله، يعني يعني ده اللي انتوا هتغنوه النهارده طبعا مش كده؟ اي اوكي، يعني ما ثقبت ولا مره انه نغني سوا، نتغنى لايف. اي عمره ما تغنى لايف قبل كده كمان. صحيح ميالك. ايه فعلا فعلا. برافو. بعشق احساسك بالذات، كيف بتمشي وكيف بتحكي، قلبي بيشتاقلك بجنون، ما بعرف ما غيرك كون ولا بقدر ما غيرك احكي. بعشق روحك والكلمات، بعشق احساسك بالذات، كيف بتمشي وكيف بتحكي، بتدوبني بعيش حبك وبنوت.
بعشق أحساسك بالذات كيف بتمشي وكيف بتحكي قلبي بيشتاق لك بجنون ما بعرف غيرك ولا بقدر ما غيرك أحكي على مطرح ما بدي بتمشي ما بتعب مرة أو بسأل من كتر الحب اللي بقلبي ما بعرف كيف بيتحمل قلبي ما بيقبض على كيفي ما بعرف أعبر من خوف الضيق مني لحروف أنا حبك خلاني لن يصبر على الدنيا ويتحمل ما كانت حلوة هالدنيا ولا مرة أحلامي تكمل لما حبيتك يا عمر معاك عيني بأمري وغير سحرك ما بشوف كراكيب اهلا وسهلا اهلا بيكي شو كراكيب هي ما فهمت انا ليه كراكيب كراكيب احنا لو بصينا حوالينا هنلاقي ان حياتنا كلها فيها كراكيب يمكن باشكال مختلفه لكن يعني هتلاقي مثلا في بيتك بيانو فشويه حاجات قديمه راديو قديم اي حاجه من الزمن القديم عدت عليها فتره بنحب نخليها احنا كشعب مصري بنحب نخلي كل حاجاتنا نحتفظ بيها كل حاجه ليها عندنا ذكريات فهو دي المشاكل بتاعتنا بالظبط عشان هيك طلعت فكره انه كل شيء بالحياه كل حاجه عباره عن كراكيب بس احنا بنحاول ننظمها كراكيب بقى حياتنا الاجتماعيه كل حاجه ايه كراكيب وموسيقتك كراكيب كمان جدا انتوا كلكم من اسكندريه احنا كلنا من اسكندريه والتقيتوا باسكندريه يعني وتقابلنا باسكندريه وما زلنا عايشين في اسكندريه وبلشتوا تجمعوا بعد بلشنا بمراد وعلاء وجب علينا جون بعد كده شريف اذا بدنا اليوم نحكي نقول كراكيب اي نوع من الموسيقى بتقدم انتوا مايلين للغربه انتوا خليط من الغربه والشرقه شو النوع يعني هو الليركس عربي والمزيكا تعتبر بوب روك بس عشان احنا بنضيف عليها شويه اصوات سينثايزر والكترونكس وبتاع فبقى يعتبر يعني الترنتيف بوب روك بدي اسالكم انتوا قديش يعني كنتوا خارج مصر ورحتوا على جمهور اجنبي وكيف كان تفاعل هالجمهور معكم لا التفاعل كان لطيف جدا والناس عجبتها المزيكا جدا احنا اتفاجئنا جدا رد الفعل الناس احنا اللغه تانية تماما حلو. الناس منبهره وبترقص وبتتحرك فيعني فعلا
فدونا اكيد جون هو اللي ترجم لكم بقبرص لانه بيحكي بعرف يوناني. اه طبعا ان انا مش فاهم يوناني. انتم ليش قررتوا ترجعوا تعيدوا توزيع موسيقى او اغاني الشيخ امام؟ عشان يعني ببساطه ده التراث بتاعنا. تراثكم فالناس كلها بتتاثر بالتراث. انتم بتعرفوا الشيخ امام قد ايه عنده فانز بالعالم يعني طبعًا. حتى بلبنان في كثير ناس بتحب طبعًا. موسيقته في مصر. في مصر كمان احنا معقل يعني طبعا. واسكندريه قد ايه اضاف لكم لكم لموسيقتكم يعني شو تعلمتوا منه وانتم شو ضفتوا لموسيقته باعاده توزيع اغاني؟ الحقيقه انا تعلمت منه حاجه مهمه جدا اللي هي الوطنيه. فعلا هو يعني بيحب البلد جدا وعلاقته اللي بتجمعه كانت مع احمد فؤاد نجم علاقه صداقه حلوه صادقه جدا في المزيكا. فانا شايف ان اي باند ممكن يبص للعلاقه دي ويتعلم منها ازاي نبقى مع بعض في الحلو وفي الوحش. يعني انتوا كل القضايا الانسانيه بالزبط. الاجتماعيه بتمسكن مشان هيك وقلبنا على بعض في كل حاجه يعني وقت المشاكل مع بعض وقت الحلو مع بعض. هم عاشوا مع بعض حياتهم الحلو والوحش مع بعض وممنوع حدا يحكي الا شريف بالفريق بيغني وبيحكي. طيب انا عبالي اسمع شيء شو بدكم تسمعونا؟ الشيخ امام. يلا احنا يعني وين الجيتارات؟ والله دي طبيعي جدا. خد راحتك. مصر يا اما يا بهية ام طرحة وجلابية. مصر يا اما يا بهية ام طرحة وجلابية. الزمن شاب وانتي شابة زمن شاب وانتي شباه ورايح وانتي جاية مع بعض. مصر ياما يا بهية يم طرحة وجلابية. مصر ياما يا بهية يم طرحة وجلابية. الزمن شاب وانتي شباه شباه ورايح وانتي جاية جاية فوق الصعب ماشية فات عليكي ليل ومية. جاية فوق الصعب ماشية فات عليكي ليل ومية. واحتمالك هو هو وابتسامتك هي هي واحتمالك هو هو وابتسامتك هي هي. اضحكي للصبح يصبح بعيدينا ومغربية. تطلع الشمس تلاقيكي مع جبالية وصبية يا بهية. والله ما بتوحي انت انه هيك صوتك. لا فعلا كثير حلو. المظاهر خدعه. لا خالص. طب عبالي اسمع عندك كرش كبير. انا يعني هو خس اذا حدا غير بيغني. خلص بقى خس ولا لا؟ خلص هو كلهم بيغنوا معايا في يلا ما حدش بيغني اصلا. انا بسمع الكل. يلا اعملها له خالص. انا عارف اني مش هقدر اضحك عليكي وهو يخبي ازاي. انا ندمان وعايز ابوح بسري ليكي وعشان كده هو جاي. اصلي في حاجه عندي وانا مش هقدر ادعيها. في حاجه عنده من زمان ما كانش قالك عليها. انا خبيت عليك كتير بس انا عندي كرش كبير. كرش كبير انا خبيت عليك كتير. يا ترى خدتي بالك؟ بس انا عندي كرش كبير. انا عندي كرش كبير
ما تقوليش رأيي فيا فكري شوية أصل الصدمة جديدة بس أنا عرفت سامحيني بام المرة دي نفتح صفحة جديدة في حاجة طلعلي في بطني وغلبت أنا فيها في حاجة عنده من زمان ما كانش يقلك عليها خبيت عليك كتير بس أنا عندي كرش كبير خبيت عليك كتير يا ترى خدتي البال أنا عندي كرش كبير أنا عندي كرش انا بس بدي اعرف كيف خبيت عليا وهي ملاحظه كثير حلو هيك بتحبيني فصدقت يعني الحب اعمى بالضبط طبعا لما عرفتك سبتني جنات بعتقد انه بغنى عن التعريف اهلا وسهلا بجنات ازيك كيفك شو اخبارك ماشي الحال بعرفك على كراكيب عجبتكم الخلطة يعني جدا طبعا خلاص انا مغربية مصرية النهارده اقول لبنانية لبنانية اه هجرب كلنا كل حاجة النهارده صح نورة جنات جدا احنا مبسوطين قوي ان احنا شفناكم مبسوطة اني اتعرفت عليكم احنا اكتر من كده وقفت جنبك حب جامد ايه بيحصل لما واحدة تحب واحد الله حب جامد الله حب جامد الله حبك انت جوه قلبي ولب شاغل وقفت جنبك من البدايه وانا جنبك من البدايه كلام الناس ده كله ولا بيفرق معاك لا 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 انا عايز احبك قد ما اقدر واحبك برضه اكتر ومهما اديت غلاوتك في قلبي مش كفايه لا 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 حب جامد حب جامد ايه بيحصل لما واحدة تحب واحد حب جامد حب جامد ايه بيحصل لما واحدة تحب واحد خش انت اغنيتك علي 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 صح ممكن تنفع طبعا والنهاردة يوم جديد عافر في الحياة خليك عنيد خلي دايما صباح احلى وخليك سعيد هي الحياة فرحة وضحكة وابتسامة وعيد وكحكة ارسم لون حياتك بكرة وخليك سعيد خليك سعيد خليك سعيد وروق بالك ونسيت حاجات صعبة وبعيش خليك انت انا ماشي وراك انا قلنا هي الحياة قبلك مكان ومليش مكان في الدنيا الا بحبك حب جامد حب جامد ايه بيحصل لما واحدة تحب واحد ده حب جامد الله حب جامد الله حبك انت جوا قلبي كتير حلو شو رايكم لو تتفقوا عليها ونشوفها على المسرح هاوس والفاريشنز بس على هاوس وهنغير بس يعني احنا نظبطها مع بعض لما نطلع المسرح وفي حاجات ودك ودك حلوه جدا خليكوا زي ما انتوا جدا لقطي لقطي حاجتين شبه بعض برافو ان شاء الله حاولت امشي اجري بروح بجري بجري انا كنت بجري في حاجات ممكن تقولها معانا في الاغنيه بتاعتنا الباكينج فوكلز كده عاليه شويه ممكن تبقى حلوه انت بتقوليها Yeah.
النهارده يوم جديد عافر في الحياه خليك عنيد خلي دايما صباحك احلى وخليك سعيد هي الحياه فرحه وضحكه وابتسامه وعد وكحكه ارسم لون حياتك بكره وخليك سعيد خليك سعيد خليك سعيد وروق بالك واملى الكون حياه املى الكون امل خليك دايما جريء اكتر من المحتمل عيش اليوم بيوم سيبك من هموم خليك دايما مركز على هدفك يوم طول واملى الكون حياه املى الكون امل خليك دايما جريء اكتر من المحتمل عيش اليوم بيوم سيبك من هموم خليك دايما مركز على هدفك يوم سمعينا شيء انت بتحبيه الله يا دار زايد كيف محلاها يا ناس حلوه وقلبي مغرم فيها كن القمر يوم يظهر من محياها في غايه الحسن يسلم كف بني الله يا دار زايد كيف محلاها يا ناس حلوه انتوا ما رحتوا زمتوا كمان ايه؟ يعني مش هتخلعوا لا هتقولوا لكم رد ايه باللبنان مش هتهربوا ردي كاني خليجي والله اتفضل اتفضل مغنيش ده بجد عنده تراك على الساوند كلاود مغنيه خليجي والله مش حرام تكذب والله العظيم مغنيه خليجي لا يا طيب القلب اه يا طيب القلب اه يلا ده احنا هنغنيها كلنا معاك يلا طبعا دي بقى اللي هتفرقع وتنزل يلا يا طيب يلا يلا يا طيب القلب وينك حرام تهجر ضنينك مشتاق لك يا حياتي عالسير ادك حنينك يا شوق عيني يا طيب القلب وينك حرام تهجر ضنينك مشتاق لك يا عسيرتك حامينك يا
شوق عيني. قول لنا انت حاجه سلو كده. اه حلوه مع اغنيه سلو. كان غير وحشني ايده تلمسني طريقة نطقه لاسمي ده روحي وغيبه عن جسمي انا عايشه والسلام هزاره وابله رايق وشكله لما يتضايق وحشني كلامنا طول الليل على صوته كنت بنام وحشني سؤاله عني انا ببكي مش بغني وروحي رايحه مني بتبعت له السلام انا اللي في بعده بشقى عشان من قلبي وبعيش ايامي قلب انت ومعي وتدوب من كتر الهنا انت ومعي ما بخاف من غدر الدنيا ولا بقول مدري شو بيني عصافير بتصير تحكي وتلعب معي وفي عندي قلب انت ومعي وبتصير تمشي بالقلب انت ومعي تكات هالوقت الغامي اللي عم يلعبوا بعده صامي يمحي ويلغي اعمارنا بلا وعي تاني صغر سوا خليك ما فيك لا تقلي أنا ما فيك لحقيق نغفى العمر من روح ويضل العطر خليك لآخر سطر مهدوم خليك تاني كبر سوا خليك وفيك حقك هالعمر وفيك ليك العمر ما بيستحي مع جنون ياخد مطرحي خليك بكرة بينمحي وقفت جنبك من البداية وانا جنبك للنهاية كلام الناس ده كله ولا بيفرق معايا نا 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 لا تفكر لحظة انت وماشي Thank you.
تقولي انه قليل لو شفتك راح بتأسس وكل الاشياء اللي صارت بيني وبينك اتذكر من يوم نحن بعدنا وعلى الماضي قلبي تذكر واللي عملتي فيه ذكرى بعمري مش اكتر مش راح فرجيكي دموعي وخليكي تردي فيهن عز اليقيني راح غني ليلي من اعزابي انا وقمري ونرقص بالسهرة وان شفتك برجلك ضهري قدامي العالم ارسم بس اعمل حالي اخر همي وانت عمري وهمي واغلى الناس رح تنمي الليلي احلى ما غنيت بعمري ترقص بالسهرة وقلبي عم يرقص بصدري قدامي العالم ارسم بس اعمل حالي اخر همي وانت وهمي واغلى كل العصاي من حلا عينيك من دفا ايديك تبدو نوقت هودي العصاي مش حكي يا روحي او بكي قصايد هوليك كل العصايد من حلا عينيك من دفا ايديك تبدو نوقت هودي العصايد مش حكي في القهوة. اكيد بدك تغني لنا غنيه ما في مجال طبعا. وانا متاكده في غنيه انا براسي اكيد بتعرفها انت انا باخذها شوي شوي تك تك ما في انا مع مروان كيف دغري. القهوه ستريت تو ذا ان شاء الله مبسوط صحيت شو الغنيه القهوه صحيت يا مروان على القهوه التركيه هغني ايه خليجي خليجي لينا ايه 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 بحب هالغنية كثير هي ما بسموت هالغنية على فكره ايه رائعه لا لا غنيها كلنا سوا يلا سول ماجور نقولها ليلى لو باقي ليلى بعمري أبيه الليلة وأسهر في ليلى عيوني وهي ليلة عود تيارا وهي ليلة عود تيارا ليلى
ليلة لو باقي ليلة بعمري أبيه ليلة أسهر في ليلة عيوني في ليلة عمر في ليلة عمر يا الله يا الله يا الله يا الله وش كتر انت جميلة يا الله يا الله يا الله يا الله وش كتر انا احب انا احب احلم احلم بك دايم جنبي وانا صاحي ونايم فيها يعني انا بعتذر انا لا بالعكس حبيبي احنا كلنا لانه بقى لها فتره كل كل واحد قال الحته اللي هو حافظها فده اللي عجبني في الموضوع Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Khaled. Happy birthday to you. No way. عيد ميلادك بجد؟ شريك؟ ما تكفي فايز. هذه ايه المفاجأة؟ فاجئتونا ايوه بنتكلم بجد هابي بيرث داي تو يو هابي بيرث داي تو يو بابا هابي بيرث داي تو يو بابا هابي بيرث داي تو يو بابا هابي بيرث داي تو يو هابي بيرث داي تو يو هابي بيرث داي تو يو استنى والله طويله قوي مشاهدينا وصلنا لنهاية حلقتنا الليلة ضحكنا تسلينا وأكلنا كيك وبنتمنى لخالد سليم سنة حلوة وعقبال المية هلأ صار لازم نختم مع ديو لصاحب العيد ومروان خوري تصبحوا على ألف خير وأنا بشوفكم الأسبوع الجاي بنفس الوقت سوا الدنيا سوا ما فيها فراق ولا نوى خدني معك
نسيني هالليل الحزين. خدني معك قل لي انا شو يمنع قضي العمر كله معك شوق وحنين. خدني معك خدني معك شو يمنع شوق وحنين. هاي بنكون عمر انطول وديني عدل يتهون وعدني حبيبي حلا سنحلو في يمين. خدني معك خوفي العمر منا يضيع ونحلم سوا خلف الشتي جاي ربيع ننسى الدنيا اللي اشتراها واللي بيبيع دنيا التعب ما بينتهي خوف واني. خدني معك خوف العمر منا يضيع واحلم سوا خلف الشتي جاي ربيع ننسى الدنيا اللي اشترى واللي بيبيع دنيا التعب ما بينتهي خوف واني. خدني معك اللي انا شو بيمنعك قضي العمر كله معك شوق وحنين. خدني معك خدني معك اللي انا قضي العمر كله معك شوق وحنين. دينا فوق كلنا يلا وكان فين من بدري حبيبي هواك اللي انت لقيت احلامي معاك وانت اللي لقيت دنيتي هوياك ريح
عساتي عالتراب جيب لي بعد زباب عندن ايدي الصور بالباري محفورة شف لنا عليها غبار خلت تيام دعساتي عالتراب جيب لي بعد زباب عندن ايدي الصور بالباري محفورة شف لنا عليها غبار